اي حيوان يحمينا من النمر المفترس ده حد يلحقنا. حرام عليك سيدنا، احنا عايزين نعيش بامان في الغابه. انا مش هسيبكم ومش هرحمكم، ومفيش اي حد هيقدر عليا. بقولك ايه يا قرد، ما تيجي تلعب معايا. انت تخين قوي ومش هتقدر تطلع على الشجره معايا، روح شوف اي حد في جسمك والعب معاه. اروح بقى اهجم على بقيه حيوانات الغابه علشان يمشي ويسيبوها، واخلي النمور هي اللي تيجي تعيش هنا. الغابه دي جميله قوي. ممكن يا ارنب تكون صاحبي؟ انت ضخم قوي يا فيل ومش هقدر العب معاك، وبعدين انا سريع قوي واكيد انت بطيء جدا علشان جسمك ضخم وكبير. انت بتعمل ايه هنا يا ارنب يا صغير؟ يلا اخرج بره الغابه يا اما هاكلك واخلص عليك. طيب خلاص سيبني، انا همشي بره الغابه بس ارجوك ما تكونيش. ايوه اهرب، ولو رجعت تاني انا هاكلك واخلص عليك. يا حمامة أنا ما عنديش أصحاب خالص، ممكن تبقي صاحبتي؟ معلش يا فيل، أنا عندي أولادي فوق العش، مش هقدر أسيبهم وألعب معاك. يعني الغابة يكون فيها كل الحيوانات دي وملقاش واحد بس يكون صاحبي؟ أنا هروح أقعد لوحدي عند البحيرة. اهربوا بسرعة يا حيوانات الغابة، النمر راجع يهجم علينا تاني. اجروا بسرعة. هو في ايه؟ ليه الحيوانات عمالة تجري؟ الحق اجري بسرعة، في نمر مفترس جاي يهجم على الغابة. ابعد عن الغابة بتاعتنا يا نمر يا مفترس. ولو ما بعدتش هتعمل ايه يعني يا فيل ياسمين؟ انا مش سمين، انا ضخم وقوي. انت بتتجرى عليا يا فيل ياسمين، انا هوريك. انا هخلص على الفيل اللي بتحموله ده، وهاجي اخلص عليكم كلكم. اهربوا بسرعة يا حيوانات، اكيد الفيل مش هيقدر عليه وهيجي يخلص علينا بجد. يلا بينا نهرب. يا حرام، الفيل ده كان طيب قوي، واكيد النمرة هيخلص عليه ومش هيقدر عليه لوحده. يعني هنعمل ايه بس؟ انتي عاوزانا نروح علشان النمر ياكلنا ولا ايه؟ ايوة دي ارضنا ولازم ندافع عنها كلنا مش الفيل لوحده. طب يلا يا حيوانات نرجع الارض بتاعتنا ونخلص على النمر ونساعد الفيل. يلا بينا. انت هتواجهنا كلنا يا نمر يا مفترس. وانا هخلص عليكم كلكم مرة واحدة. اي ده قوي جدا، احنا مش قادرين عليه، نعمل ايه؟ تعالوا كلنا نتجمع ونشيله مرة واحدة ونحدفه بعيد عن الغابة. ايه ده؟ سيبوني، انتوا هتاخدوني وتودوني على فين؟ بقولكوا سيبوني. ايه الوليمة الحلوة دي؟ انت جيتني لحد عندي، انا جعانة اوي. برافو عليك يا فيل، انت شجاع اوي، شكرا ليك جدا. انا كنت بدافع عن الغابة وبدافع عنكم، وده واجب عليا وواجب علينا كلنا يا اصحابي. من النهاردة انت صديقنا كلنا، كلنا هنلعب معاك يا فيل يا شجاع. باي باي يا اصحابي، ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناة.